صل على ام يا امي فتاح ما يشوف اعمى، ام ابني اعمى ما يشوف فتاح، ام البارحة الصبح ما غلط، ابني اعمى ما يشوف فتاح، ابني ما يشوف فتاح. اللهم صل على محمد وال محمد. ابني ما يشوف فتاح، جواد ابني ما يشوف فتاح. بالعافية عليك، بالعافية. يا محمد. بحالة عصبية صارت عندنا بالبيت، ووقع اخذناه للطبيب وما سوى له شغله. الوية ما كنت الوية، نتيجة الوية. سلام الله على الحسن، سلام الله على الحسين، سلام الله على علي، سلام الله على الرسول، سلام الله على الزهراء، سلام الله على الخير التسعة المعصومين، سلام الله على الإمام المهدي عجل الله فرجه. دقيقة علوية. ابويا محمد. تعال قوم محمد. وين حمزة؟ وين حمزة؟ صل على محمد. ابويا شوفني انا، شوفني هذا عمك حمزة، شوفه. هذا منو هذا؟ هذا منو هذا؟ منو هذا؟ محمد بن اللهم صل. اللهم صل على محمد وال محمد. ابويا. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. عجل فرجهم.